Hello everybody and welcome back to my channel, and if you're new here, hi! Glad to have you here today. My name is Najla, and in case you want to butcher that, you can go ahead and call me Naj. Now this video, as you have seen on the title, is going to be about your hair type. And I'm going to speak about this in Arabic because I also feel like there is a lot of correct information available in the English language, which I am going to link below some of my favorite videos explaining this, and I'm also going to have subtitles, so don't you worry. And now let's get started. اهلا وسهلا. موضوع اليوم هو عن انواع الشعر. فاحط لكم diagram جبته من Bounce Curl. شايفين دي الحروف والارقام؟ I don't care about this. ابدا ما يهمه. احس ناس كتير اتعبوا ويضيعوا وقت في انهم يعرفوا ايش نوع شعرهم بالحروف، وهو في الحقيقة بالنسبة لي كهير دريسر ابدا ما هو مهم، ما احتاجه ابدا. اللي احتاج ان انا اعرف شعرك straight, wavy, curly ولا kinky، والدايجرام يشرح كيف شكل الشعر. طبعا type number 1 اللي هو الشعر الستريت واضحة، يعني ما يبغى لها الشعر مستقيمة من فوق لتحت. زي ما انتم شايفين في number 2 الشعر يكون wavy كأنه على شكل S. أي شعر على شكل S ولا أغلبيته على شكل S هذا wavy. بعدين type 3 اللي هو الكيرلز، زي ما شايفينها الشعر تلف زي شعري، فهذا معناته انه هو type 3 curly. وطبعا الكينكي لفة بس أضيق فقط لا غير. فمن الأسباب إنه أنا ما أحب هذا التصنيف اللي بالأرقام وبالحروف إنه هو ما حد عنده واحد نوع لفة في راسه. أنا عندي كم شعرة straight حتى لو إنه هي يوم تلف ولا يكون فيها شوية حركة، أغلب الوقت تنزل من هنا straight ومن هنا تنزل straight. عندي أجزاء wavy، عندي أشياء curly، وعندي فيها أشياء مرة تلف أضيق، فما هم accurate، ما هم صح. شعرنا يختلف، للأمانة أبدا مو مهم. اللي مهم أكتر من كذا، وهو في دايجرام تاني برضو جبته من Bounce Curl. مرة عجبني هذا الدايجرام لأنه يتكلم عن الشيئين اللي هي من جدا مهمة. أول واحد اللي هو حجم الشعرة، هل الشعر نحيفة ولا متوسطة ولا سميكة، وكثافة الشعر، يعني قد ايش في شعر على راسك، هل شعرك خفيف متوسط ولا كثيف. هذا الشيء اللي اكشلي مهم، هذا الشيء اللي يحكم ايش تستخدم منتجات على شعرك. الشعر اللي هو straight على wavy، القوام حق الاشياء كل ما يكون سائل يكون احسن، والشعر الكينكي كل ما يكون اللي هو شعر تايب 4 اللي لفته جدا ضيقة، كل ما المنتج يكون فيه له زبدة اكتر واتقل يكون احسن. والكيرلي طبعا في النص يقدر يتحمل ده وده بس بمعايير مناسبة لي. اذا انت مثلا ما انت عارفة ايش نوع شعرتك، حجمها نفس الشعرة، قرني شعراتك مع اهلك وصحباتك، هذه اسهل طريقة تعرفي. انا في البداية ما كنت اعرف، بس بعدين لما مسكت شعر اكتر عرفت انه انا نوع شعرتي من نحيفة لمتوسطة، ما عندي شعرات سميكة. بعض الأحيان كنت أحسب إنه أنا عندي شعر سميك، كنت أحسب نفسي من متوسط لسميك، طلع بالعكس، طلع إنه أنا من نحيف لمتوسط. فبس قارني شعراتك اللي مثلا شافتهم طاحوا على الأرض من ناس غيرك يقربولك، صاحباتك، بكذا تعرفي قديش سمك شعرتك وكثافة شعرك. نفس الشيء شوفي الناس اللي حوالينك. أنا على قدر ما إنه أنا أقول إنه أنا شعري خفيف، في الدنيا الحقيقية شعري ما هو مرة قليل، شعري متوسط، كثافة شعري متوسطة، لأنه في ناس مرة كتير أقل ولا تبان فرقتهم أوضح مني. أنا الحمد لله مو بهذه الدرجة قليل. فهذه هي 3 الأشياء اللي مهمة إنه أنا أحتاج أعرفها، هي اللي تقرر أنا إيش أستخدم منتجات عشان أصبغ شعرك، ولا كيف أصبغ شعرك، ولا إيش أحط على شعرك. يحكم على الشامبو اللي استخدمه عليكي، يحكم أشياء كثيرة هي فقط لل3 الأشياء. هل شعرك straight, wavy, curly, kinky،
حجم شعرتك الوحدة ايش هو، وكثافة شعرك ايش هي. الآن ناس كثير يقولوا أنا ما أعرف إيش نوع شعري. أبسط طريقة إنه أنتي تعرفي إيش نوع شعرك هو كيف شكله وهو مبلول. هل شكله وهو مبلول فيله شوية لفة، فيله لفة قوية بس لما ينشف تحسيه ينفش؟ أي شعر لما ينشف ينفش فيله لفة، يا هي ويفي يا هي كيرلي. طبعا لما الشعر يكون كينكي يبان عليه أكثر اللفة، فأحس الناس اللي شعرهم كينكي مو مرة ضايعين، يعرف إنه خلاص أوكي هذا هو نوع شعري. أما الويفي هم أكثر ناس أحسهم ضايعين، ما هم عارفين إحنا إيش، لأنه مرة بسهولة يستشور شعرهم. الشعر ستريت العادة حينشف ستريت، ما في له أي نفشة، ما في له أي تموج. ناس كتير يقولوا لي مثلا شعري من فوق مستقيم بس من تحت كيرلي. هو كله كيرلي بس احتمال اللي فوق اتعرض لحرارة لوقت طويل فصار مستقيم، احتمال انه انت كنتي ربطته. فاذا الشعر من هنا يبان عليه كيرلي، الشعر هو كله كيرلي بس يحتاج منتجات وعناية مضبوطة عشان يبان. الجزء الثاني للفيديو حق اليوم حيكون عن المسامية. موضوع المسامية يجيب لي الغضب لأنه الإنترنت فيه معلومات مرة كتير، ومعلومات أبى أقول 80% منها غلط، تماما غلط. وهذا الشيء اللي ينرفزني، إنه كل دي الأكاونتس بتطلع وبتنشر كل المعلومات الغلط، ولا تلاقي ناس كولورست ويشتغلوا في صالونات ولا يصبغوا وبرضه ينشروا معلومات غلط عن كيف تعرفي مسامية شعرك. بس هذا كله يجي في النهاية للاك اوف education. اللي زعلني أكثر إنه هو جدا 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 سهل إنك تلاقي معلومات بالإنجليزي وبالعربي. يعني أنا عملت سيرش بمسامية الشعر وعلى طول طلع لي فيديو لواحد مصري بيتكلم عن اختبار الشعرة في الموية وكيف إنه هو غلط، وشرحه شرح يعني بسيط، شرح علمي بسيط. هذا اللي جدا عجبني في الفيديو، فأنا بعمل لهم لينك تحت، حقيقي جدا حلوين. فأنا ما حاخش في الشرح مرة كتير لأنه أنا أحب فيديوهات تكون to the point أو قصيرة. بيسكلي الاختبار حق الشعر في الموية هذا غلط، ما بدك تعرفي إيش نوع شعرك بيلو. وحتلاقوا ناس كتير يقولوا سويناه واخترنا منتجات بناء عليه، وبعدين شعرنا ما ناسبهم دي المنتجات، لأنه الاختبار هذا غلط. ما حتى لو غسلتي شعرك، حتى لو ما حطيتي بلسم، حتى لو كل هذا، الاختبار ما هو accurate، ما هو صح، ما يعطيك النتيجة الصح. الطريقة انك تعرف النتيجة الصح جدا سهلة. اول طريقة تمسك الشعرة من بدايتها لنهايتها. كيف احساسها؟ هل احساسها سلس؟ هل انك تحسي فيها مطبات خفيفة بس؟ اذا بس كده معناته مساميتك منخفضة. كل ما تحسي انه الشعرة ملمسها اغلظ معناته انه مساميتك عالية. في ناس مساميتهم عالية من ربنا، يعني انا احس شوية مطبات بس ما هي كتير، جدا خفيفة، ما احس انه في اي شيء قاسي، فهذا معناته انه انا مساميتي منخفضة. السبب الثاني انه انا مساميتي منخفضة انه انا ما أصبغ، ما في أي صبغة على شعري، ما في تفتيح، ما في كيراتين بروتين، ما أستشور شعري، فهذا كله يساعد إنه أنا مساميتي تكون منخفضة أكثر. طبعا في الجهة الثانية هو استشوار بروتين، كيراتين، تفتيح شعر، هذه كلها تخلي مساميتك تزيد. فإذا أنت في النص معناته إنه أنت تحتاجي الشيئين. الآن عشان أشرح لكم بشكل بسيط، زي ما انتم شايفين على منتجاتي دائما كلها ترطيب، لانه انا شعري ما يحتاج بروتين، فمنتجاتي دائما تكون مكتوب عليها conditioning, hydrating, moisturizing، زي هذا الليف ان. زي ما انتم شايفين من اسمه كانتو شي باتر فور ناتشورال هير ليف ان كونديشنينج كريم، هذا فقط ترطيب ما فيه له بروتين. عكسه هو كانتو شي باتر ليف ان كونديشنينج ريبير كريم، هذا فيه له بروتين. فجدا سهل انك تعرفي اذا المنتج فيه له بروتين ولا لا. فيه له كلمة intensive care،
repair, fortify, strengthen, restore. هذا معناته انه هو المنتج فيه له بروتين. اي شيء مكتوب عليه hydrate, moisturizing, conditioning هذا معناته بس بروتين. فالشعر اللي مسميته منخفضة زي شعري يحتاج من الترطيب أكثر بمراحل من الترميم اللي هو بروتين. بحط لكم الشعر صورة صاحبتي سويت لها شعرها يحبه مرة كتير. ليش؟ شعرها مصبوغ أشقر، معناته خسر من البروتينات اللي فيه فيحب البروتين أكثر، فهي تستخدم في منتجاتها بروتين أكثر من ترطيب، لأنه هذا هو الشيء اللي شعرها يحتاجه. أنا بالرغم إنه أنا أحتاج بروتين ما أحتاجه بكثرة الترطيب، فشعري يحتاج بروتين تقريبا كل أسبوعين ل3 أسابيع. وأغلب الأحيان لما بدي أدخل بروتين لمنتجاتي أحطه كماسك بعد ما أغسل شعري بالشامبو، أحط ماسك فيه له بروتين. أجين جدا سهل إنكم تعرفوا المنتج فيه له بروتين ولا لا، لأنه فيه له الكلمات restore, rescue, fortify, strengthen and restore. هذه كلها منتجات فيه لها بروتين. فلما تجي بتشتري منتجاتك أنا أنصحك إنك تشتري الاثنين، لأنه شعرك حيحتاج الاثنين وبس. من جد يعني ما أحس إنه الموضوع مرة بصعوبة زي ما هو موجود في الإنترنت. الموضوع سهل، انت تحتاجي المنتجين فاشتريهم المنتجين، وفي منتجات في السوق مليانة. بأحط لكم صورتين حقت منتجات موجودة في السوق، موجودة في بوتس، واحد ترطيب وواحد بروتين، وهذول ليف ان، وفي منهم شامبو، يعني نفس اللاين في منه شامبو. بديكم تشتروه وتجربوا، ما حتقدري تعرفي لما تجربي، وعادي انه هو يوم من الايام يطلع خربان، يعني حتى انا تصير فيها لين دحين. so it's okay. وبس اذا استفدت من هذا الفيديو let me know, like, comment, subscribe, و thank you for watching. I really appreciate it. Bye bye. هلو. فقرة اليوم حقت آخر شيء مرة صراحة في الشعر. لازلنا في الشيبس، احنا في نهاية أغسطس، ما بقي فترة. المهم شيبس اليوم رح اتكلم عنه. هو أول مرة أنا جربت شيبس من ذا النوع في السعودية، بس ماني ملقيته في البحرين في دي الفترة. أحس مع كورونا عادي إنه في أشياء يعني صعب إنها ترجع مرة ثانية. بس المهم إنه الشيبس بنكهة المخلل، البيكلز، ديل بيكلز. يعني أحس إنه هذا الطعم مو ناس كتير يحبوه، بس أنا مرة حبيته. حاولت ألاقي صورة للشيبس اللي أكلته في السعودية بس ماني ملاقيته، بس لقيت واحد تاني في اي هيرب، بحط لكم صورته هنا. احس انه مو ناس كتير، اجان مرة تانية مو ناس كتير يحبوا هذا الطعم. يعني انا زوجي بالنسبة لي مو مرة يحبوه، بس انا يموت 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 يموت، مرة حلو. فبس هذا شيبس اليوم، و thank you for watching. Bye.